كما طلعت. الشمس الصباح. كما طلعت جلست قلت لامي صباح الخير، بستها. شنو قلت لك امي على هذوك مساكن؟ قلتي لي راه سيدنا ساهم لهذاك السيد باش يمشي يداوى. وحق الله والله يتفرح. الله يطول عمر سيدنا، والله يخليه، والله ينصرو، امي مسكينه بدات، الله يغلبو على من هذا. امي مسكينه الله بقات يغلبو على من هذا يا ربي، الله ينصرو. عرفتي انا كنت ناعسه البنات وحق الله، مع التليفون تحت المخدة، كما حليت التليفون كما طلع ليا الفيديو ديال هشام وخديجة، والله الواحد الفرحة عجيبة سبحان الله. كنت نقول يا ربي كما كان سيدنا وملكنا حنين في شعبه. الحمد لله. والله الا كتشوفي شحال من سبحان الله، شحال من واحد زعما في المغرب يعني تتوصل به الحد ديال الاقصى ديالو صافي، لكن الحمد لله سيدنا كيتدخل زعما الحمد لله. الله ينصرو، الله يطول بعمره. عاش الملك والله، عاش سيدنا. والله الا فرحت بزاف. انت راه فاش شفت الفيديو راه ما وبديت تنبكي بوحدي فوق اللعاب، والله قلت الله تطلع عندهم. هذاك الشيء ما يبكيش. وفي بالكم كما قلت ليها امي واش عرفتي هذاك الولد مسكين اللي مريض بهذا وهذا، قالت لي مالو، قلت لها صافي تكلم. وكتعرفوا امي سبحان الله كتعرفوا والله الا الحمد لله. والله الا تفاجأ الحال بحال اللي كانت عندي انا شي كوربه. الله يشد لنا سيدنا، الله ينصره، الله ينصره، الله ينصره على من عادة. الله يجعل ربي يهز علامة ويهدم ظلامه يا ربي. دخلوا معانا الكفار بالله. الشفنج ما كاينش بحالو هذا السيد هذا، واخا هكاك عنده شفنج ناضي والله. ها الشفنج الحومه، شوفي الشفنج، الشفنج قداش. ونلقاو زويون والله الا الله يعطيه الصحة. هاك قول نلقاو زويون، نلقاو زويون مالنا كناكلوه، المهم اللي ما قتلت تسمن. مالنا هو اللي عندنا كاع في التقدم. فين هو لقيتي شي مول الشفنج مازال تيدير، هو بوحدو اللي كيدير. هو الناس كيجيو منا غتمشيو ديال برا غتجيب شي قوريه. والله غتجيب شي قوريه مني. لا التقدم معروف عندنا الشفناج. كان با اسماعيل مسكين دابا ولا هذا الخليفة ديالو، ياك اخويا؟ ولدو هذا الخلا، ولدو ولدو المتبني. هاي الله يعطيك الصحة والله الا ما شاء الله. شحال هذا الشيء؟ 7 دراهم. 5 دراهم. 7 ونص. 7 دراهم. خير هذا. ويلي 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 7 دراهم. هاك اخويا هاك. لا بعدا غيشوفوا صحاب فرنسا مع هاد الصباح. ما تديش خلينا حاجة سولياش. واش هاد القاعد بعدا صحيح ولا؟ صافي نمشي. يلا يعطيك الصحة. هاد النهار نهار مميز، نهار غزال ونهار كبير اللي جبت مي وبا ال clinique ديال وي سمايل. الحمد لله يا ربي، واخيرا قدرني الله سبحانه وتعالى اني نصايب لامي فمها وبا. امي مسكينه تهرس ليها هذه مده، تهرس ليها فمها وكتعاني به، ما كتقدرش تمضغ، ما كتقدرش بزاف د الحوايج، وكيضرها لحم سنانها. وبا مسكين تا هو هنا عمرو ما دار الفم، اول مرة غيدير با يركب الفم ديالو باش يقدر تا هو ياكل ماكله. وكتعرفوا الناس الكبار ضروري ما الفم مع الكبر صافي كيمشي. الحمد لله باش عجبتني هاد ال clinique منين خديت معاهم rendez-vous ما شاء الله. عندهم الكراج لتحت، دخلت direct ال garage، طلعت في l'ascenseur الحمد لله ما تعذبتش مع با نهائيا، ما حيت ما كيقدرش يمشي با حنيني مسكين ما تيقدرش يمشي. وهنا ما شاء الله عليها الطبيبة غزاله تبارك الله، واحد الطبيبة شهوة منها، كيفاش هضرات مع امي، كيفاش مع با كانت فيه الخلعة، وكيفاش طمناتنا الحمد لله يا ربي. قالت لي ان شاء الله غادي نتبع معاهم وغادي ناخذ لهم، بعدا بدينا بالراديو، الراديو ديال الفم هكايا، باش ان شاء الله غادي عاد باش تقول لنا اشنو خاص با وشنو خاص امي ان شاء الله. ورانا فرحانة بزاف البنات، ما نكرهتش ندير لبا وامي الدنيا دنيتين الحمد لله يا ربي، العقبة لاي واحد الحمد لله والشكر لله. والله الا فرحانة قداش فرحتي. واخيرا حلم من الاحلام ديالي تحقق، باللي امي مسكينه ما تبقاش دايرة الفم. دابا غيولي عندها فمها ثابت اصلي، بحال اللي غنرجع ليها فمها من الاول، وتبقى تدير فمها غتاكل به وكلشي، ما تبقاش كل مرة يطيح ليها ويبقى منين تجي تهضر يبقى يطقطق ليها فمها وداك الشيء. عندها الطبيبة ما شاء الله، عندهم التقنية واعره، ما محتاجه لا مشينا اختي لا تركيا لا مولاي بك، حنا في المغرب، ياك امي؟ امي فرحانة وعجبها الحال. الحمد لله، الحمد لله، الله يجازيهم بخير. والله زعما انا ما الطبيبة والله الا صدمتني، ما صحابنيش انا كاينه هاد التقنية هذه هنايا في المغرب. حنا جايين على اساس باش يعاود لهم، حيت امي تهرس ليها فمها، جايين باش يعاودوا ليها الفم، حتى الطبيبة كتفاجئني كتقول لي راه غنديروا ليها سنان طبيعيين عمرهم ما غيتزعزعوا ولا يتحركوا، ما شاء الله. الحمد لله. درتي ليا كسكسو بالقديد كما قلت لك. ها جا بنتي، ها فين هو الكسكسو بالقديده اخت المصونه؟ ها هو. ايوا هكا، ايوا مزيان، هكا نبغيكم. من وصيكم على الحاجة ديروها مقاده. شنو هو هادشي؟ قوة الطباصل. يلا هزيها وتبعيني. كتسمعي ولا ما كتسمعيش؟ والله تنخرج عليك. شنو هي هادي؟ ها انت شوفي شوفي، كتقولي لي زعما نعطيك هاد المزيود الحار، انت شرانيه. رشيد. كيف كيف ما والو. ما درتوش ورقة دابا. ديال من هذا اللي محطوط هنا؟ ديالي ديالي. وبشويه مالك. وعلى بشوية ديالي. ولا هذا مالو؟ علاش تحوس تاكليه؟ وما نعرف. لا لا لا. انت كتاكل القديد؟ عندكم القديد نتوما؟ نعم لله. نتوما كتصيبوا القديد؟ Oui لله، نعم. اللي شفتوها كتديوها تتنقلوها، ما كاينش. نتايا خطير. غير انت اللي تعرفي القديد. والله الا احمد دخلت عليك بالله، اش كتسنى؟ كسكسو؟ اه. ضروري. شتي الثقة في النفس، امي تطلع عليك من ليه. كسكسي هاك امك هاك باك. هاك امك هاك باك. وجيبوا لي داك السطل ولا السطله هذيك نغسل يدي. ناري امي ما تيديروا لياش الخدمات، ما تيدي ما ودابا ما انا نمشي لبابا باش نغسل يدي. جيبوا لي السطله. امي مالك هكا؟ خالتي جمعه بلاتي تندوق الكسكسو، ما تقربي، ما تهزي ما تهادي. لا يا تندوق امي، تنشوف انايا تناكل امي انا الاولى. الله مبارك، حنا انت غوله. لا خاصني نشوف كسكسو بعدا ندوق مع حباناتي نوريهم. حنا بغينا ناكلو. وتا انت يديها فيها. تسنى يا ام جمعه عندك ما تمديش يدك. كحلت عاقل عسكري. يلا مدي مدي يدك، الله ينعل الشيطان. بسم الله. هاد الكواره هادي ها. كل ما جات زوين كون خليتها عليكم. انا ما طيبت ما قصت مشى لين صباح وحياة كملات لي باقي. امي الحولي بقات فيها على القديد. فين هو الفخذ اللي قلتي لي غنخبي لك خديجة؟ بسم الله عليك حنينتي، كل اللي واجد وتسناي الموجود. كتبقاي عليا بالهضره في التليفون، انا نخبي لبنتي. انا دابا ها هي بنتك جاتي، يلا فين هو اللحم؟ ايوا كولي. هاكي ها هو ها. فين هو اللحم؟ قولي ديالي؟ كولي هاد الموجود. هاتي تبارك. القديد امي شكون اللي صايب القديد؟ انا. انت اللي درتي ليه القوام ونشرتيه؟ اي انا راه كندير القوام في شكل. الله يعطيك الصحة امي، ما جاش مالح مالح مالح. آه. واش غسلتيه قبل ما تحطيه في كسكسو؟ غسلته قبل ما نصبر، غسلته. رايد حياة هاي. يمني. هي اللي مصايبه كسكسو، الله يعطيك الصحة. امك اللي صايباتو مع 6 الصباح ناضت نصباتو وقالها. امي نصبات وانت درتي كسكستي. انا عاد دابا بنت اختي كتوريني المول اللي فيه الدراري صغار كيلعبوا، واعر واعر واعر. هو في الحقيقة مول كبير وجا في حي الرياض وانا ما كنتش عارفه. ها هو شوفوا كي داير ما شاء الله. كاينه واحد البلاصة سميتها Royal Kids، غادي نطلعوا ليها الفوق. ولدي شمسو ما تيقدرش يصبر، الا شاف les jouets ولا شي حاجة ما يقدرش يصبر. حنا طلعنا، كاين كراج، كاين ال parking لتحت في الارض، ما تخلصي ما والو. والله الا magnifique، prestige VIP. والقهوة زوينة هنايا، هانتوما كتشوفوا داكشي زوين الصراحة. ها حنا وصلنا، فيه قهوة فين يلعبوا الدراري الصغار، Royal Kids. واو واو شمسو، هذا بحال الشكل اللي عندنا في فرنسا، والله الا ولا هنا في المغرب حسن، والله الا في مخيرين. المهم دابا قطع خلصنا ودخلنا ال parc بحال هذاك صحاب فرنسا، ال parc بحال ديال فرنسا اللي كنمشي ليه ب 10 اورو نهار كامل. غير هذا اش كيديروا 80 درهم ساعتين د المكانه، لا يخلف لا يعمر. ها هو فيه كلشي ال parc، تجيبي يعطيوك قهوة اي حاجه. parc كبير فيه les jouets كلشي، راه كاين في داك ال côté الهي وفي هاد اللور، المهم راه كبير. بغيتكم تشوفوني مع من تلاقيت. سلام. هادي راه بنت الرباط، والله ما كنت عارفك راكي ساكنة في الرباط. قالت لي بنت اختي حنا جالسين ليه، وهي تقول لي واش ما عرفتيش هذيك راه سحر صديقي. قلت لها والله تنوض عليها ابت او كرهت، انا معاها. امين. قلت لها واش ما كتعرفيش هاك امك هاك باك؟ لا غنكون تصرفت معاها في وصعبت، شوفي وكان المقالي البوامل ما كنفكرك حتى حاجة. وانت كتفكريني في شي مقلة مزيانه. والله الا لا، والله الا نهار كبير هذا. الله يبارك فيك. سبحان الله، والله الا غزاله، والله الا غزاله البنات. حالتي ما نعساش مزيان. الله يهديك الله يهديك. والله البنات شنو نقول لكم، فرحت بزاف بها ما انا فاش ديما تنشوفها تنقول، ودابا في الواقع سبحان الله شكل اخر. والله الله يحجبك والله يسهل عليك. يخليك. وانا فرحانة بها، وتا انا راني.